عندي حلم بحلم وانا صغير، من فترة لفترة بيروح وبيرجع، فهالحلم على طول بكون في محل سهران او محل مع اصحابي بالبيت سهرانين وهيك، وبعدين بشوف حالي بلاقي حالي بسيارة او سيارة او ATV، يعني مش انا سايق بس انا مع الشخص اللي سايق، وبكون في على طول عتمة على الطريق، في سيارات جايين هيك، ما في سيارات رايحين هيك، وبعدين بحس حالي نازل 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 هيك في محل، كل مرة زدت الحلم بوقع نقزان، بوقع هيك عم بلبط باجري على التخت. هذا الحلم يعني حتى هون صار غير حلمته مرة، عم بقشط وما بعرف لوين. خيفان؟ اكيد. ليه؟ لانه ما بعرف لوين رايح. ليه ما بتعرف لوين رايح؟ مش انا اللي كنت سايق، ما بعرف لوين رايح، ما بعرف لوين كنا رايحين. هل الشعور انه ما بتعرف لوين رايح كثير بخوفك؟ ملازمك حتى بالحياة؟ ايه اكيد. ليه؟ لانه انا على طول عندي خوف من المستقبل ومن كل شيء بالحياة. الأماكن كلها مشتاقة لك، والعيون اللي انرسم فيها خيالك، والحنين اللي صار بروحي وجالك، ما هو بس أنا حبيب الأماكن كلها مشتاقة لك، كل شي حولي ذكرني بشي، حتى صوتي وضحكتي لك فيها شي، لو تغيب الدنيا عمرك ما تغيب، بشوف حالي من صبري علي، كل شي حولي ذكرني بشي، حتى صوتي وضحكتي لك فيها شي، لو تغيب الدنيا عمرك ما تغيب، بشوف حالي من صبري علي، الأماكن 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 كلها مشتاقة لك، مشتاقة لك.